ده بقى ايه؟ ده قشطه، وايه كمان؟ ومعلقه من الحليب الكامل الدسم، وكمان حطيت معلقه من ميه الورد، وهضيف اخر مكون اللي هو معلقه من الدقيق. طيب ده بيعمل ايه بقى؟ انا حطيته حوالين المنطقه بتاعه الفم. ده هيفتح لك اي مكان في الجسم بسرعه البرق، قنبله التفتيح. الكريم ده كريم تبييض فوري، مش هتحتاجي انك انت تعملي اي حاجه فيها تبييض تاني او تشتري منتجات تبييض او نضاره. للجسم ممكن وللوش كمان ممكن. النتيجه يا بنات فوق الهايله. انت بقى بتسيبي الماسك ده ينشف في اي مكان هتحطيه. حطيه بقى حوالين الفم زي ما انا عملت كده، حطيه على وشك كله، حطيه على ايدك لو عندك مشاكل في ايدك فيها اسمرار، حطيه على ركب، في الاندر ارم، حطيه في اي مكان في جسمك، في البيكيني طبعا. حطي الكريم ده في اي مكان في جسمك بالمكونات اللي قلتلك عليها دي. هقولها لك تاني: معلقه من القشطه، معلقه من الحليب الكامل الدسم، وكمان معلقة من مية الورد، وهنضيف عليهم معلقة من الدقيق الابيض العادي بتاعنا. طيب القشطه دي ممكن استبدلها بحاجه؟ ممكن استبدلها بحاجه. استبدلها بايه بقى؟ استبدلها بمعلقه من الكريمه اللباني. انا هوعدك انك من اول ما هتستخدميه من اول مره هتلاقي بشرتك افتح 3 درجات عن الطبيعي. حطي الماسك ده بقى كل قد ايه؟ هنحطه يوم ويوم، يعني حوالي من 3 مرات ل4 مرات على حسب درجة التصبغ اللي عندك. لو انتي حطاه على الجسم ممكن تستخدميه نص ساعة او ساعة الا ربع. لو انتي حطاه على البشرة من 20 ل 25 دقيقة، وبمجرد ما بينشف بتبتدي تفركي كده بحركات دائرية بالشكل ده، تمام، علشان تخلصي من كل الجلد الميت اللي موجود في البشرة. افركي افركي لمدة 3 دقايق او حاجة او دقيقتين على قد ما تقدري، وبكده هتعملي زي عملية اسكراب، وفي نفس الوقت كمان بتعملي التفتيح اللي بقولك عليه. هيدي تفتيح وهيدي توريد وهيدي نضارة فوري. ده غير ان هو بيشد الجلد خالص وبيشيل التجاعيد. وبعدين تقفلي المسام وترطبي. دي اهم حاجة يا بنات، اقفلوا المسام ورطبوا، دي اهم حاجة. عايزة اقول لكم انا ما سبتوش كتير بس نتيجته حقيقي بجد. انا بحبه جدا، ما بعرفش استغنى عنه خالص. انا ما سبتوش كتير. انا يعني دايما المنطقه اللي هي بتبقى حوالين الفم دي فيها شويه اسمرار وفيها شويه غمقان، واوقات بيكون في خضار مكان اللي هي منطقه الشارب. كل الحاجات دي بتروح ان شاء الله بفضل الله بعد استخدامك للوصفه الجامده دي. وصفه جامده قويه قوي، يلا استخدميها قبل رمضان عشان تنوري وعشان بشرتك تبقى دايما جميله وزجاجيه وزي الفلتر بالظبط، مش تحتاجي تحطي فلاتر تاني. مستنيه ارائكم، لو عندكم اي سؤال اكتبوا لي في الكومنتات. يا رب تكون الحلقه عجبتكم، واشوفكم في حلقه جديده وفيديو جديد، ومع السلامه.